الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد نبيه الذي من تمسك بشريعته فاز ونجا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وثانيا أشكر الله تعالى شكرا جزيلا بأن أتاح لي فرصة في هذه الحفلة المباركة المنقدة تحت إشراف منتظمي الجامعة معهد الفاروق على عنوان تقريب الوالدين وتقسيم الجوائز. فأقدم أمام حضراتكم عدة كلمات حول الموضوع: المدارس الإسلامية هي حصون العلم والتعليم. أيها المستمعون الكرام، التحضر الإسلامي ميدان متسع شمل كل أرجاء الحياة: العمارة والفنون والاقتصاد والكتابة وغيرها. ولم يتوقف المسلمون عن البحث، بل أبدعوا في الكيمياء والفيزياء والرياضيات واللغويات، وكتبوا في التاريخ والجغرافيا، وامتدت جهودهم إلى آفاق بعيدة، وتعلم الجميع في دول علم عرفت باسم المدارس. تعالوا بنا نلقي نظرة سريعة على المدارس في عالم الإسلام. إخواني الأفاضل، القراءة والكتابة والعلم والتعليم جانب مهم من جوانب الاهتمامات الإسلامية، فالدين يحث على العلم وطلبه. اطلبوا العلم ولو في الصين، اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد. وأول سورة القرآن الكريم التي نزلت على سيد الخلق هي سورة العلق: اقرأ باسم ربك الذي خلق. ويستمر الإسلام في الدعوة إلى العلم والتعليم. الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، حتى أن الرسول صلى الله عليه وسلم حرر الأسير الذي يعلم عددا من المسلمين القراءة والكتابة. وإن دل ذلك على شيء، إنما يدل على اهتمام الإسلام بذلك الجانب المهم في حياة البشرية. ومن جهة أخرى، فإن الدولة الإسلامية في جميع أدوارها اهتمت بالعلم والتعليم، حيث عقدت الدروس في المساجد قبل إنشاء المدارس. وما تعلم المسلمون الأوائل إلا تحت مظلات المساجد وفي أروقها وفي صحون هذه المساجد، حيث كانت تقعد حلقات التعلم، والطلاب كانوا يتحلقون حول معلمهم وهو يتناول الموضوع تلو الموضوع والدرس بعد الآخر. ولعلنا أن نعرف أن مدرسة رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قدمت لنا القادة العظام الذين تخرجوا في مدرسة النبوة، وهم أدبوا الجبابرة وكسروا شوكتهم وأزاحوا جبروتهم، وتركوا الشعوب تتطرق على طريقها وأسلوب حياتها، واستمرت هذه السلسلة الذهبية إلى عصرنا هذا. إخواني الأفاضل، فلا بد لنا والأمر كذلك أن نقدم الثقافات التي اهتم بها الدين الإسلامي والمسلمون عموما في العصور الوسطى. الأولى
تشمل دراسة علوم القدماء، وقد أطلق عليها العرب والمسلمون اسم علوم الأوائل، منها الرياضيات واللغويات وعلم الدينيات، والعلوم العقلية في أغلبها والنقلية في أقلها. والثانية تشمل العلوم الإسلامية التي تقوم أساساً على القرآن الكريم وعلومه والحديث النبوي ورموزه، إضافة إلى ما تنقسم هذه إلى علوم شتى، سواء كانت دينية أم اجتماعية أم قضائية، وهي كلها علوم نقلية عدا ما يتم الاجتهاد فيه. وبالجملة فقد استفاد ثاقبو الفكر بعيد النظر، عظماء الإدراك حسناء الإرادة من هذه المدارس الدينية في نشر الإسلام ونشر العلم والتوسع في التعليم. وأصبحت هذه المدارس منشآت عامة للعلوم الدينية والدنيوية، وأصبحت معاهد يتخرج فيها الموظفون الذين يدبرون الشؤون. إخواني الأفاضل، فلا شك أن المدارس قد أخدمت الأمة في كل عصر من العصور وفي كل دهر من الدهور، لا سيما خدمة الدين والشريعة بكل سرور. فلذا تعالوا يا أبناء الإسلام كي نتعلم في هذه المدارس ونخدم الإسلام بكر الأزمنة ومر الدهور. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وأن يعصمنا من الفتن والشرور، آمين، بجاه سيد المرسلين. والسلام عليكم.